شوف يا اساطير وين مكان ال XP الذهبي. مكان ال XP الذهبي اول وحدة موجودة هون، موجودة هون. هلا هي حاليا ما راح يطلعوا معكم حتى ينزلوا، يعني حتى ينزل الاسبوع اللي بعد. هي هون موجودة بالضبط، هون تحت الجسر بالضبط موجودة. هي هون موجودة، هون هون بالضبط، هون هون بهالقرنة موجودة. خلينا نروح على المكان ال XP اللي بعد. هون هون بالضبط، هون محل ما علمت موجودة ال XP الثانية. هذا ال XP الذهبي هون موجودة، موجودة هون تقريبا في هذا الشارع. خلينا نروح على ال XP الأخيرة. هنا 3 XP يات موجودين، ذهبيات 3. خلينا نروح على اللي بعده. ال XP اللي بعد موجودة هون، هون هون بالضبط موجودة. هون موجودة. هي موجودة هون بالضبط، بهاي القرنة موجودة. ال XP الذهبي هن 3 بس موجودين، بس 3 وحدات هن موجودين، وما راح ينزلوا حاليا، راح ينزلوا الاسبوع الجاي، يعني الاسبوع الجديد.